منين له ساحر هذا نصر. لا لا، خبر، انت ما شايف شلون يسوي اسحار. حباب حباب، بس نسلم عليه ناخذ وياه صور. ذني كلهم يسوون كلاوات، خفه يد وهاي الشغلات. يخبل، هسه شوفه انت تاكد بعينك، روح. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك استاذ؟ اهلا. مرتاح ان شاء الله؟ حبيبي. علي فاضل اقدم لك. اهلا وسهلا. اشتغل بدائرة المجاري. اهلا وسهلا. زوجتي شروق. مرحبا. من اشد المعجبات بيك وبسحرك، وتقول دائما انه انت تسوي اشياء عجيبة وهذه، احنا بس بدنا نلتقط وياك صور تذكارية. اذا ممكن يعني. طبعا قبلكم هسه هم واحد هو وزوجته التقطوا وياي صوره، سويت لهم لعبه من الاعيبي. اللي هي؟ الولد رجع اعزب. صدق والله؟ ايش فيك فرحان؟ لا يعني اقصد عجيبة، يعني شلون قتلتها، سوى قتلها سوى. يعني اسوي لك لعبه. يلا سوي، ما دام انت هيك، هاي يعني بيها اعزب شيء هذا؟ لا لا، هذه ما لها علاقة لان مبين شخصيتك قوية. ما يحتاج. ما يحتاج. نعم. اسحب ورقة. 5 كوبا. حطها بجيبك. ماتا مانشستر يونايتد، ليفاندوسكي بايرن ميونخ، تير شتيغن برشلونة، افيلاي رجع من الاصابة، سيان ميلان. هذا انتقالات شتوية كلها قلتها. بعد شلون انقل لك الورق؟ هسه صار يعني. هسه هاي الورقة اللي بجيبك. نعم. صارت ب100 دينار. مستحيل، لا. معقولة يعني؟ خلينا نشوف. ما دام شروق وصوت. مو قلت لك شوف يا الله شو هالسحر. تبقى ساحر فاشل. شلون؟ انا اقول لك شلون، بعد زين اجى ذاك المسؤول، استاذ اسرع على السحر الصدق، انت ساحر جبته، حولت هذه دينار وسيان وميلان. السلام عليكم. عليكم السلام، هلا بك استاذ، شلونك؟ حبيبي. علي فاضل، اشتغل بدائرة المجاري. زوجتي شروق، ساحر غسان القفاص اللي اشوفه دائما بالسيان وهاي السوالف. تونا الطشبابه ورق شنو؟ ارجع ارجع ارجع. انا دا اقول له انت ساحر اكثر من عنده وتقدر تقلب الدنيا وهو ما دا يصدقني. راويهم سحرك يا مسؤول. واحد السحر. شوف هذا السحر الاول. هذا تشوف البوري؟ هذا البوري ايش بيه؟ هذا ايش قد الساعة؟ نعم 25 30 40 50 قول. بس ما بعد. تفضل. الله عليك. الو. الله عليك، يحفظ لك البوقي ان شاء الله. الو مدير البلدية. حبيبي هذا البوري دزيت لك صورته. هذا راح احسب عليكم ب5 مليارات دينار. okay؟ okay؟ موافقين؟ بس لحظة لحظة بس خليه يسمع. موافقين؟ 5 مليارات. okay حبيبي، حدز لكم اياه البوري، تستاهلون انتم البواري حبيبي. هلا هلا. لا صدق ساحر. لا مش عبالك. لا. اني جيت يعني سمعت انت تريد تخلص منها يمكن؟ تخلص مني؟ اقصد يعني تصيرون كل واحد بمكان؟ لا منين؟ انت وين قاعد؟ راح تفرقنا؟ حفرقكم. انت وين قاعد؟ احنا قاعدين ببغداد جديدة. بيتك كم غرفة؟ عندنا غرفة نوم وغرفة المكتب والمطبخ وهول. حلو. هي تقعد بالمطبخ. وانت؟ انا اقعد بغرفة المكتب. محلولة. انت غرفة المكتب مالتك صارت محافظة. لا. وانت المطبخ مالتك صار محافظة، خلتكم كل واحد بمحافظة. ساحر فاشل. صدق فاشل. طش الخيولن.